شنو مناسبتها؟ عيد الشجرة. لازم تكشف لي سر هاي الصورة. ماكو سر والله، هاي هدية. اي. من الكابتن هاشم رضا درس الشرطة، وأني أعتز بالقيثارة بجمهورهم. اي. شرطاوي؟ أني يقولون. انت.